Serena Giovanni, j'ai 27 ans, je suis d'Alger et je fais du bodybuilding. تعرفوا كيما كاع الناس كي يكونوا صغار، الناس يضحكوا عليهم، الناس فهمت، y a toujours هذوك les cliques هذوك تاع يتمسخروا بواحد اخرين et tout. Malgré que انا j'ai jamais été vraiment très grosse، كنت شغل une bouteille d'orangina, tu vois le truc. يعني pour moi c'était du surpoids. وكي دركا avec les connaissances اللي عندي ونعاود نشوف روحي، je me dis بلي صح j'étais en surpoids. تما الناس اللي كانوا يقولوا لك مليحه ما عندهمش الحق، ما كنتش مليحه. يعني كنت نوزن mais كنت نوزن شحم، j'avais pas de masse musculaire, j'avais pas de fermeté, j'avais rien du tout. J'avais beaucoup de complexes, beaucoup de complexes de par déjà les hanches تاوعي. جاتني même à l'esprit وين نخمم ندير liposuccion. D'ailleurs رحت هدرت، قلت ل ma mère، قلت لها maman, bon voilà خلاص، je veux faire la liposuccion. La liposuccion تاع اللي نحيو الشحم، opération باش نحي الشحم. قالت لي روحي روحي بو عليك، اذا انت دوك انا نخلص عليك باش تروحي ديري ال sport على روحك. Bien sûr كنت شغل زعفانه et tout, mais طلعت ل ma chambre هكذا tranquille، قاعده نخزر في روحي في المرايه وقلت لا c'est pas possible. قلت نعطي روحي عامين عامين ونشوفوا، ça marche, ça marche, ça marche pas, d'ici là نكون رمزت شويه دراهم نقدر نخلصها لروحي. بديت sport وندير هكذايا وحدي في الدار في chambre تي، نغلق على روحي. عندي على 5 كنت نشفى ندخل من المسيد على 5 عندي sport تاعي. شوف طيح السما ما كنتش نراطيها، كنت نشوف روحي ما كان والو. الشهر الاول والو، بعد ديك السمانه ال deuxième تاع الشهر الثاني بديت نشوف روحي نشيان. D'ailleurs الاول اللي فاق لي c'est mon frère، قال لي اش انتي؟ انا لعبتها مرقه زعما على بالي، قلت له ايه شفت والله غير شنت مليحه، وانا ما كنت على بالي كاع. طلعت نجري لل chambre تاعي حتى كي لقيت روحي يا ما عنديش هادو. 7 سبتمبر 2016, c'était le plus beau jour de ma vie parce que c'est le jour وين بديت la musculation. ما نعرف ni les machines، ما نعرف ni كيف شنو الاسم تاع les machines، ما نعرف والو. شفت باللي ال garçon اللي كان يخدم تما c'était quelqu'un qui اللي كان حايب يعلم وكان يعرف. بديت نسقسي فيه، قلت له عندي هذا ال programme، قول لي شنو هاد les machines. ما قلتلوش même pas وري لي، قلت له وري لي برك les machines تاع هاد le programme. بديت نتعلم، كي كان يقول لي في الاسماوات كنت نحس روحي شغل راني نتعلم في الحوت تاع البحر تاع l'océan. La salle كنت نروح لها tous les jours. Fixيت objectif، كنت لازم مهما وش يصرى لازم نلحق له. كنت tellement نونطريني que même ma mère كانت تقول لي راكي ديري بزاف، دوك tu vas arrêter d'un seul coup، بعد tu vas revenir sur l'effet yo-yo. وانا كنت نقرا علاش راني حنحبس، مانيش حنحبس، c'est un truc اللي j'aime faire. انا كنت نامن بهاد الحاجه، كنت vraiment كنت très passionnée. Les accros تاع ال sport يسميوهم les bigorexiques، تما كيما les joueurs de foot هذوك اللي vraiment تما ينوضوا الصباح عندهم غير ال sport في راسهم. Ma vie c'était devenu هكذاك، sport, nutrition, sport, nutrition. كاع واش كنت ندير était en relation avec le sport تاعي. Le garçon qui m'avait appris الماشينات كاع c'était mon coach مع الاول، ensuite c'est devenu mon meilleur ami, ensuite خرجنا كيف كيف، ensuite دوكا c'est mon mari. هو يدير une charge انا لازم نديباسيه، هو يشوفني قال لي قعدي قعدي زعما كي تسي تعديني انايا. ثم انا كنت نسيي نلحقو، toujours نلحقو, et je pense que c'est ça qui m'a permis d'évoluer. كنت عندي هذيك la vision تاع اني حنولي حندير la compétition. Miss Bikini يعيطوا لها الناس، كي تقول لها bodybuilding يشوفوا هذوك تاع oh muscles وتشوفوا شغل la femme déformée. دوك انا نحوس نكون musclée، واحد ما يسلي عباكم شغل c'est très difficile تلقاو راجل يتبعكم في un domaine هكذايا، surtout في الجزائر. Je me réveille 4h15, ensuite le temps وين نقعد ندير ma toilette et tout باش نفطن مليح، 4h30 je pense que خلاص راني فريتها. هبطت la salle, j'ai mon cardio، عندي واحد entre 30 minutes 45 minutes de cardio tous les jours. يعني عندي واقيلا un jour de repos اللي ما ندير فيه والو. Les repas عندي entre 5 et 6 repas، خطره يحق لي même jusqu'à 7 repas. Il faut être passionné et il faut être déterminé. كاش من هذيك تاع اللي تجي تقول لك انا حابه ندير عفسه وما تلحق لهاش، ولا واحد يقول لك انا حاب ندير هذه وما يلحق لهاش، parce que quand on veut, on peut.